يا الحاط الضلع. سمع يا رجال، لو سمحتوا تجمعات ما بدي، لا تدخلوا الفرنسي بيناتنا، منضلنا اهل، بيناتنا خبز وملح. لا هذا الحكي مردود عليك ابو جودة. هلا تذكرت الخبز وملح هلا؟ عصام اوعك، ها دوزن كلامك ابو شوكات. كلامنا مدوزن من يوم يومه. اسمع يا ابو جودات، اذا الكباريه ما طلعوا من هون لساعة رح طربقها عليها واطيها. هذا الحكي المظبوط. لا نحن حكينا مو معك، حكينا مع اللي اكبر منا. معلش ابو الحسن، خليه يوصل الرسالة، وهو هيك هيك صاير مرسال، لا بيحل ولا بيربط. يا شباب روقوا، الكبارية شغلتهم بسيطة، القصة وما فيها سين وجيم بيحملوا حالهم بيرجعوا الحارة، لا تخافوا. نحن ما بنخاف، نحن بنخوف، الحكي يصل بجودات. ماشي، مرسال يصل. خلصت يا رجال.